السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو السابق خدمت لكم القفازات مع اليد باش كنشدو الطواف. هذا الفيديو هذا غادي نديرو لكم مالو، غادي نخدم لكم الطابليه باش يكون اونصومبل كامل. فهنايا عندي خديت واحد تقريبا واحد نصف متر من الثوب اللي كنت خديت السابق باش يجي واحد الانصومبل كامل وزوين. هنايا خديت واحد الثوب اللي انا خديت فيه نصف متر كيف ما كتشوفوا 50 سنتيم. ودابا غادي نجيو غادي نقادو ليه الزواقه. كيف ما كتشوفوا الثوب بادي سامبل، يعني ما فيهش الزواقه، عاد كتبقى واحد 20 سنتيم ما كيكونش فيها الزواقه. كنحيدوها تنزولوها باش نقادو الطابليه تجي الزواقه في النصف. كنحيدو الزوائد. هنايا غادي نديرها انا مربعه، غندير 50 سنتيم على 50 سنتيم. فايته مجرباها جات زوينه. هنايا خديت واحد نصف سنتيم كيف ما كتشوفوا، قطعتها قاديت الزواقه. دابا غادي نبداو غادي نديرو هذيك التقويره ديال التحت تاع الطابليه او ديك الدوره اللي تتجي من التحت. هنايا غادي ندخل في هذا الثوب، غنديرو واحد التقويره بحال هكا او نصف دائره، عينك ميزانك هاي بحال هكا. كنديرو واحد الدويره بحال هكذا باش كتعطي واحد الجماليه للطابليه. كيف ما كتشوفوا كي جات زوينه، جات هذوك الحامضات هذوك اللي في الثوب داك الزويبقات جاو مقادين وزوينين. المرحله الثانيه اللي هي غادي ناخذ فيها الثوب اللي غندير به البليات. كيف ما كتشوفوا هنايا انايا عبرت الثوب كامل اللي عطاتني انا فيه تقريبا واحد المتر. غادي نجي انا غادي ناخذ المتر غادي ندوبلو على جوج، وغادي يعني متر في جوج غادي ناخذ جوج المتر اللي هو غادي يكون الطول ديالو جوج المتر، والعرض ديالو غادي ناخذ فيه 7 متر 7 سنتيم عفوا. نزول الطابليه ونجي هنايا وغادي نعبر واحد 7 سنتيم. خديت انا 7 سنتيم باش تبقى لي في النهايه 5 سنتيم، يعني واحد 2 سنتيم تاع التنيه كتبقى لي 5 سنتيم. كيف ما كتشوفونا التقنيه بلا باش ما نطراسيش كنديرها سهله. كنبقى تنقطع ديك 7 سنتيم في الاول، عليها تنبقى واخده العبار، يعني بلا ما ندير لا مسطره لا حتى شي حاجه، يعني بلا الانسان بدا يقلب على تقنيات اخرى بزاف تاع الماتيريال باش يصوب واحد الحاجه. هنايا انا خديت فيها سميتو مترو على 7 سنتيم. كيف ما كتشوفوا غادي ندخل غادي فيها 2 سنتيم، وكنبقاو غادا بحال هكا. غادي ندير البلي بالماكينه تنجي تنحط الطابليه وتنبقى غادا بالماكينه وندير لها البلي بحال هكذا. تنبقى غادا حتى نكمل الطابليه. دابا هذه هي المرحله الثانيه. المرحله الثالثه اللي هي غادي ناخذ ليها الصمطه باش تتحزم الطابليه من الفوق. غادي خديت فيها تقريبا واحد 10 سنتيم. 10 سنتيم على متر ديال الثوب. 10 سنتيم على متر كافيه باش ندير بها الصمطه. دابا كيف ما كتشوفوا انا قطعت هذه، مازال غادي نقطع نعبر منها متر صافي، غادي نخيطها. في الخياطه تنجي تنخيط هذاك الجنب هذا وتنتما غادا بالخياطه كامله، وتنخلي الجنب الاخر محلول باش منه كنقلب الصمطه. كيف ما كتشوفوا بحال هكا غادي تجي الطابليه.
بغيتي تنتقلوا معايا الماكينه باش نوريكم الطريقه ديال الخياطه ديالها. كيف ما كتشوفوا هنايا انا خديت الصمطه اللي غندير بها البلي، درت بها واحد التنيه اللي هي صغيره تقريبا 0.5. انا حيت لكم الضو لان الضو ما غاديش يبين مزيان الخياطه. كيف ما كتشوفوا كنتني واحد نصف سنتيم، يعني هذيك التنيه اللي هي تتكون صغيره. كيف ما كتشوفوا الخياطه كتجي نقيه وزوينه، غير بشويه بشويه. دابا انا كملت هذيك الخياطه تاع سنتي نصف سنتيم كملتها. دابا غادي نجيب هنا الطابليه غادي ناخذها في الوجه ديالها، نحطها على الوجه بحال هكذا. كنبدا من الفوق، غادي نحط الوجه على الوجه تاع الثوب. كيف ما كتشوفوا الخياطه كتبقى الفوق، والوجه غادي نحطو على الوجه ديال الطابليه بحال هكذا. كنخلي واحد تقريبا 4 الصباع، وتنجي تندير البلي بحال هكذا، بلي تاع سنتيم تقريبا. تنجي تاني 3 صبيعات كنعبر وندير بليه باش هكذا كيجي البلي مقاد. دابا في الاول كتحطي 3 صبيعات بحال هكذا باش كتعبري. مع المده والتدريب ما يعني تتبقى عينك ميزانك تيبان لك اشنو تديري. غادي نبقى غادا بحال هكذا حتى نكمل. كيف ما كتشوفوا البلي جا مقاد وجا زعما منظم وزوين. دابا ملي كنوصلوه لهاد الدوره كنحاولوا ندورو تاني بشويه. دابا ملي كملت هاد الطابليه، هذاك الزوائد اللي كيبقاو تنحيدهم تنزولوهم بالمقص. هنا خديت هذيك الصمطه ديال اللي كتجي من الفوق، غادي نخدم ليها هاد القنت هذا، غادي نسدو وغادي نبقى غاده بحال هكذا. كيف ما كتشوفوا سهل زعما، يعني ما تحتاج منك طابليه تخدميها في 10 تاع الدقائق ولا 5 تاع الدقائق. هاد الفتحه هنايا غادي نخليها محلوله، هي باش غادي نقلب هاد الصمطه هذه. غادي نجيب الطرنوفيس او اي اله عندكم، المهم باش تقلبوا. كنجيو لهاد الجهه المسدوده تندير لها واحد الفتحه بحال هكذا صافي. تنبقاو غاديين بالطرنوفيس، بقاو تندخلوا حتى نوصلوا للنهايه ديالته. من بعد غادي نقلبوا الصمطه. انا وصلت للنهايه ديال الفتحه. دابا غادي نقلب هاد الصمطه. كيف ما كتشوفوا يعني سهله زعما، ما كتحتاجش. هذه اسهل طريقه تجيني باش كنقلب الصمطه. صافي غادي نقاد لي القنيتات بحال هكذا صافي بحال هكذا. دابا هاد الفتحه هذه اللي هي خليناها مفتوحه من الجنب، غادي نجيو غادي نقلبوها وغادي نديروا له واحد الخياطه، نديروا لها ريتمون من هاد الجهه ومن هاد الجهه باش ما تحلش صافي. وكنحيدوا داك الزوائد ديال الخيط. هاد الصمطه هذه غادي نجي غادي نتنيها على جوج باش كنحدوا النصف ديال الصمطه، باش كنحطوا النصف تاع الصمطه على النصف الصمطه ديال الطابليه. انا هاد الزوائد اللي كانوا شاطوا لي قبيله غادي نزولهم. غادي نجي للطابليه بحال هكذا من الفوق وغادي نتنيها على النصف، وندير لها واحد الرشيمه صغيره باش كنعلم النصف ديال الطابليه. كيف ما كتشوفوا حطيت النصف على النصف بحال هكذا.
صافي دابا هي غادي ندور السمطه، نحط لها الوجه على الوجه كيف العاده ونخيطو دائما لا ريتمون باش ما تحلش ليا الخياطه. صافي تنبداو تنخيطو من البدايه ديال السمطه. صافي تنبقاو غاديين بحال هكذا. كيف ما كتشوفوا يعني ما تحتاج توب بزاف، ما تحتاج زعما الوقت بزاف. يعني اي توب عندكم في الدار تقدروا تخدموا به، وفي نفس الوقت كتستافدوا من واحد الحاجه من امر الوقت الضائع ديالكم، خصوصا مع هاد الحجر الصحي. الانسان جالس ما كاين ما عنده ما يدار، ما كاينه لا خدمه لا حتى شي حاجه. دابا وصلت النهايه ديال الطابليه كيف كتشوفوا، يعني الخدمه جات نقيه وجات جميله. هنا دابا هي كملت لونسومبل اللي خدمت، كنت انا خدمت القفازات في الفيديو السابق، دابا خدمت ليه الطابليه. دابا بقى لي الا نعلقهم في الكوزينه باش نستعملهم. خليتكم على راحه الله، ما تنساوش ديروا الاشتراك وتفعيل الجرس.